بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا عودة طيبة إن شاء الله. فنكملوا هذا إن شاء الله غادي يكون آخر فيديو في لا جينيتيك منديليان. وطبعا اللي بقى لنا هو نشوفوا في لي جين ليي ومنين تكون عندنا ليزون بارسيال. شفنا في الفيديو اللي قبل من هذا مباشرة ليزون توتال ولا ليزون ابسولي. الآن غادي نشوفوا ملي كتكون عندي ليزون بارسيال. كذلك غادي نشوفوا كيفاش ندير ايتابليسمون دو لا كارت فاكتوريال. لا كارت فاكتوريال ما يمكن ندير لها ايتابليسمون الا اذا كانوا لي جين ليي وبالضبط الا كانت عندي ليزون بارسيال. اذا على بركة الله كما نطرقوا بالمثال دائما بديك كروازمون اللي كيعطيونا ونشوفوا انطلاقا منهم كيفاش نعرفوا بان لي جين ils sont liés et liaison avec une liaison partielle اولا تنقولوا sont relativement liés. بسم الله. اذا نبداو بلي دوني ديال ليكزارسيس. وهذا مثلا صاروا عطاونا تمرين هاد لي دوني عطاونا بارون 1 بارون 2. نمشيو دائما بالمثال اللي كنا كنديرو بارون 1 نوار اي ليس بارون 2 بلو اي اونديلي. صافي دير عندنا لا كولور نوار اي لا كولور بلو هذا كاركتير بوحدو. لا تيكستور دي شوفو باغ اكزومبل دي بوال ما كيهمش. لا تيكستور ليس سي اونديلي دونك هذا هو الدوزيام كاركتير. كنشوف اف 1 داكور 120 انديفيدو نوار اي ليس دونك هادو كي دومين هادو. لا نوار دومين لو بلو ليس دومين لوندولي. entre parenthèses دونك باش ماشي دائما هاد لو بارو الا كان عنده هاد لو كاركتير دومينو على هذا حتى لوطخ حتى هو اللي دومينو على هذا. لا يقدر يكون هاد لو نوار دومين لو بلو و لوندولي دومين ليس. غير حنا في هاد الحاله خدينا ان هاد لو نوار اي ليس دومين هاد لي دو زوطخ متفقين. دونك اف 1 الي هوموجين اكسيتيرا. دي زانتربريتاسيون لي زاناليز اللي درنا قبل غادي نعاودوهم في هنايا. نشوف الدوزيام كروازمون شنو داروا. ان انديفيدو د لا اف 1 avec un individu bleu ondulé a donné les résultats suivants. شنو داروا هنا بعدا؟ un individu de la F1 خدوا واحد من هنا ils l'ont croisé avec un individu bleu ondulé. كيفاش bleu ondulé؟ لاحظوا حنا قلنا النوار إليس هو الدومينون لأن لا F1 كلهم نوار إليس دونك هاد لي دو دومين هادو و بلو اوندولي هي ريسيسي. صافي دير اون كروازي واحد من هادو مع بلو اوندولي. صافي دير مع واحد ريسيسي في الكولور اي لا تكستور. صافي دير بان اون كروازي واحد من لا اف 1 مع ان دوبل ريسيسيف مع ان انديفيدو اللي عنده البلو اي لوندولي. داكور يعني عنده في لا كولور لو ريسيسيف اللي هو البلو وعنده في لا تكستور لوندولي اللي كذلك حتى هو ريسيسيف. دونك اون كروازي اف 1 مع ان دوبل ريسيسيف. داكور لي ريزولطا اللي عطاني هما هادو 370 140 130 على حساب لي فينوتيب. دونك هادو سون لي دوني اللي عطاونا. لي كيسيون اللي قالوا لنا واللي غنطرقوا لهم كل سؤال على حده ان شاء الله الرحمن الرحيم ونشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد الاسئله. اذا كو ديدويزيفو دي كروازمون 1 يعني غنديروا لاناليز ديال هاد الكروازمون وهادي درناها مرارا وتكرارا. ملي قلت بارون 1 مع بارون 2 تعطونا اف 1 هوموجين شنو خصنا نقولوا؟ داكور كو نومتون او لا كابيلتون لو كروازمون سي 2. هاد لو كروازمون اللي درنا F1 مع ان دوبل ريسيسيف اش كنسميوه كونومتون لو كروازمون سي 2. اي بيان سور ملي تعطي لو نون داك لو كروازمون جوستيفي فوتر ريبونس. غنشوفو هادشي من بعد. اناليزي لي ريزولتا دو كروازمون 2 نديرو الاناليز ديالو. فيت لانتربريتاسيون كروموزوميك دي دو كروازمون ديال هذا وهذا بيان سور. ملي غندير الاناليز ديال هادو ديال هذا غندير لانتربريتاسيون كروموزوميك. اي بوي فينالمون établissez la carte factorielle des gènes étudiés. ملي تنقولوا la carte factorielle ça veut dire تنقولوا on doit déterminer la distance qui sépare les deux gènes. نبداو بالسؤال الاولاني اللي هو que déduisez-vous du croisement 1. غادي نحطها كوتا شاك فوا نبدا نجبدوها ونشوفوا لي كيسيون ديالنا. لو كروازمون 1 هو هذا بيان سور لانتربريتاسيون ديالو درناها مرارا وتكرارا في لي بروميير فيديو. دونك دائما نقول ساجي دان ديبريديزم علاش دونك داكور ونقول بان اف 1 هوموجين دوك لي بارون دو راس بير وبما ان هادو لو نوار دومين لو بلو اي لو ليس دومين لونديلي وكل واحد رمز ليه بواحد السامبول على حسب لي سامبول اللي كيعطيونا. دونك دائما كنعاودوها في هاد لو بروميير كروازمون. داكور غادي نمشي نجاوب على السؤال الثاني اللي قال لنا. السؤال الثاني نتوما بيان سور يمكن لكم ديروا بوز وتقراو لاناليز. ديروا بوز لا فيديو وتقراو لاناليز. السؤال الثاني شنو قالنا هو هاد لو كروازمون 2 كومون اون لابيل. ملي كنديروا اف 1 مع ان دوبل ريسيسيف كومون اون لابيل. داكور اذا نمشيو للجواب. الجواب ديالنا لو كروازمون سي 2 هذا لو كروازمون سي 2 est un test cross. Je dois justifier ma réponse لأن طلب مني justifier votre réponse. est un test cross car l'individu de la F1 est croisé avec un double récessif.
هادشي اللي نقول. شنو هو لو دوبل ريسيسيف؟ هو بلو اونديلي. شدينا واحد من لا اف 1 ولا كروازي افيك بلو اونديلي وهذا كنسميوه دوبل ريسيسيف. هذا كيتسمى تيست كروس. نمشيو للسؤال الثالث. شنو كان السؤال الثالث؟ كان هو اناليزي لي ريزولطا دي كروازمون 2. نشوف لو كروازمون 2. متفقين؟ لاحظوا اذا نبغي ندير لاناليز تنقول بان لو كروازمون 2 سي ان تيست كروس. وكيخصني نحسب شنو لي فريكونس ديال هاد لي زانديفيدي، لان هو شنو عطاني او بليتو غادي نحسب هنا لي بورسونتاج. داكور، نشوف لي بورسونتاج ديال هاد لي زانديفيدي. هذا ندير 370 sur le total، 140 sur le total، 130 sur le total، 360 sur le total، ونشوف هادوك لي فريكونس اللي عطاني. داكور بيان. اذا نمشيو نديرو لاناليز ديال هاد لو كروازمون 2. بيان اي بيان. دونك على بركة الله باش غنبدا. اوبلا شو هادي هنا ونديرو كوم سا. Voilà. Voici notre deuxième croisement. On dit l'analyse d'IALI. Le croisement C2, qui est un test cross, a donné 4 phénotypes. Ah, on m'a donné 4 phénotypes différents. Non équiprobables. Ou là, à fréquence inégale. Donc, à fréquence non égale. Ben, les fréquences sont non égales. Elle a 360, 130, 140. Donc, les fréquences non égales. Au menine, test cross qui a atteint 4 phénotypes à fréquence non égale. Donc, les gènes reconnaissent non liés. Les gènes non liés, les fréquences sont égales. Donc, on a les gènes liés. Ah, d'accord. Wesh liaison absolue ou la liaison partielle. Le croisement C2 qui est un test cross a donné 4 phénotypes à fréquence non égale. Avec les types parentaux 73%. Il est جمعنا les types parentaux. لاحظوا معايا عندنا les types parentaux هما هادو noir lisse هاهما noir lisse 370. bleu ondulé عند les parents bleu ondulé هما les bleu ondulé 360. هادو كيتسموا les types parentaux. هاد les phénotypes هذا وهذا ديال les types parentaux. داكور. ونشوف دابا لي زوطخ تيب اللي هما كيتسموا les types recombiné. ما عمرها ما كانت عندنا noir ondulé، كانت عندنا نوار حداها ليس. بينما نشوف هاد لي زانديفيدو عندهم نوار اوندولي. وكذلك عمرها ما كانت بلو ليس، كانت بلو اوندولي. بينما كنلقاو بلو ليس. اول مره بانوا هاد لي فينوتيب. هادو كيتسماو لي تيب روكومبيني. هادو كنسميهم لي تيب روكومبيني. بينما هادو هذا وهذا تيتسماو لي تيب بارونتو اولا لي فينوتيب بارونتو. اذا كنلاحظوا بان لو بورسونتاج ديالهم ملي غدير الكالكول ديال البورسونتاج، لو بورسونتاج ديال هاد الجوج كبير بزاف على لي تيب روكومبيني. اذا هنا تنقول بان لي جين، لاحظوا نعاود، لو كروزمون سي 2 كي est un test cross a donné 4 phénotypes à fréquence non égale ولا à pourcentage non égal. داكوغ، بالاحسن نقول هنا à pourcentage، غادي نحسب البورسونتاج. ما بقاش ديك لي فريكونس 1 sur 4 ولا 3 sur 4 ولا 9 sur 16. نو دابا كندوي لي بورسون. تنقول a donné 4 phénotypes à pourcentage non égal avec les types parentaux, le pourcentage des types parentaux bien supérieur au pourcentage des types recouvrés. Donc, le pourcentage des types parentaux 73% ou 23%. باش عرفتها كنجمع هاد الجوج، نجمع 370 بلس 360 ونقسم على لوطال غنلقى le pourcentage des types parentaux. تنقول إذا donc les gènes sont liés avec liaison partielle. نقولها comme ça. إذا لقيت 4 phénotypes في لو تيست كروس ولي تيب بارونتو كبار بزاف من لي تيب ريكومبيني، تنقول لي جين سون ليي افيك ليزون بارسيال. داكور. وهنا نجي ندير جوستيفيكاسيون. جو دوا جوستيفيي علاش قلت انا لي تيب بارونتو كبار من لي تيب ريكومبيني. جو دوا جوستيفيي، خصني نوري كيفاش ندير الكالكول دي بورسونتاج ا بارتير دي دوني اكسبيريمونتو. لي تيب بارونتو كيفاش نحسب لي تيب بارونتو؟ لو بورسونتاج دي تيب بارونتو اللي هما بوتيت ان بوتيت ال grand N grand L هما هادو petit n petit l grand N grand L هو شنو هو 370 plus 360 sur le total 360 sur le total تيعطيني bien sûr fois 100 لأن قلت كنتكلم على pourcentage ماشي fréquence je dois multiplier par 100 اللي هي 730 sur 1000 fois 100 اللي هي 73%. نجي عاوتاني لي تيب ريكومبيني. لي تيب ريكومبيني هما هاد الجوج. غندير 140 plus 130 نجمعهم، ما نحسبش هذا بوحدو وهذا بوحدو، لا 140 plus sur 30 sur le total. Donc, les types recombinés, les petit n, grand N, petit l. D'accord? On est 140 plus 130 sur le total. Ah, ça a été on dit le calcul, j'ai 27%.
دونك جي جيستيفيي بان لي تيب بارونتو كبار من لي تيب ريكومبيني. دونك هادشي اللي قلت هنا راه صحيح، لي جين سون لي افيك ليزون بارسيال. نكمل. L'apparition des phénotypes recombinés à des pourcentages, l'apparition des phénotypes recombinés à des pourcentages faibles à ceux des phénotypes parentaux. باش نشرحوا علاش عندي هاد لي pourcentages ديال هادو قلال من هادو. Les types parentaux est dû au brassage intrachromosomique اللي هو le crossing over. ملي تيوقع عندي brassage intrachromosomique تعطيني واحد لي تيب recombinés لا فريكونس ديالهم قليله مقارنه مع لي تيب بارونتو. داكوغ. وقتاش وقع عندنا le brassage intrachromosomique نعاود الجمله. L'apparition des phénotypes de type recombinés à des pourcentages faibles à celle des types parentaux est due au brassage chromosomique entre parenthèses crossing over au niveau des tétrades. رجعوا لا فيديو ديال لا ميوز تعرفوا شنو هو التتراد. Au niveau des tétrades au cours de la formation des gamètes des individus hybrides de la F1. ضروري نقول هذه. دونك ساليت دابا لاناليز ديال هذا. داكوغ. عرفت من هنا بان هادو دومينو. شكون هو هادو لي دومينو؟ عرفت فين هو لي دومينو فين هو لي ريسيسيف. وانطلاقا من دوزيام كروزمون عرفت بان لي جين سون ليي وقلنا بان الليزون بارسيال. نزيد نكمل. الان السؤال الموالي شنو هو؟ درت لاناليز دو كروزمون. الان السؤال الموالي هو فيت لانتربريتاسيون كروموزوميك دو كروزمون. دابا الان غتسهل عليا لانتربريتاسيون كروموزوميك. صايي. الوغ لو كروزمون الاولاني شنو عندي فيه؟ عندي فيه بي 1 مع بي 2 هما هادو. داكوغ. اللي عطاوني في الاول في لينونسي. داكوغ. بي 1 مع بي 2 عطاوني نوار إليس. دونك نوار إليس مع بوتيت ان بوتيت ال. نحط لو جينوتيب. هادو قلنا سون دو راس بيغ دونك غران ان. Les parents sont F1 homogène, les parents de race pure. كنحط liés N و L هزهم خط واحد كنقول chromosome واحد. Ils sont liés, قلنا les gènes sont liés. Donc voilà, هنا la couleur, هنا la texture, l'autre individu, هنا la couleur, هنا la texture. Ça y est, هذا غيعطيني 100% de gamètes. كيفاش عطاني 100% شرحنا في الفيديو السابق كيفاش ان جينوتيب عطاني 100%. قلنا بان واخا هادشي شرحنا نعاودو بعجاله بان هاد الجينوتيب غيعطيني gamète fait grand N, grand L, ou gamète fait grand N, grand L. Donc les gamètes كلهم غيكونوا grand N, grand L. Donc 100% grand N. كذلك غيعطيني هذا gamète fait petit n, petit L, و gamète الآخر fait petit n, petit L. Donc كلهم petit n, petit L 100%. غيعطيني F1 غادي نحط هاد الكروموزوم فوق هاد الكروموزوم ها هما. دونك هذا هو لو جينوتيب. بما أن ان ال دومينو دونك لو فينوتيب ديال F1 كله ان ال 100% ان ال. دونك هاد لي ريزولطا هادو لاحظوا معايا 100% ان ال هنا عندي 100% نوار إليس يعني كلهم. داكوغ كاع لي زايم ديال اف 1. دونك لي ريزولطا سون كونفورم. نمشي لو كروازمون دو اللي وقنا ان تيست كروس. شنو داروا؟ اف 1 مع ان دوبل ريسيسيف. نكتب دوبل ريسيسيف. لو جينوتيب ديال اف 1 معروف. باردون لو فينوتيب ها هو قلنا هو ان ال هي ديال اف 1. شدينا اف 1 درنا مع دوبل ريسيسيف ان ال. داكوغ. لو فينوتيب كان غران ال. هذا دوبل ريسيسيف غيكون بوتيت ان بوتيت ال. لو جينوتيب ديال هذا اف 1 الي هيبريد. لاحظ الفوق غران ان والتحت بوتيت ان بوتيت ان مخالف داكشي الفوق ماشي هو التحت. اذا هيبريد. اذا الجينوتيب ديالها هو هذا. هذا الجينوتيب ديالو قلنا دوبل ريسيسيف. اذا ما يمكن الا يكون بوتيت ان بوتيت ال بوتيت ان بوتيت ال. داكوغ. لي غاميت اللي غيعطيني هذا ولي غاميت اذا هذا شنو غيعطيني 100% بوتيت ان بوتيت ال. لان اللي عندي لتحت عندي الفوق. هنا عندي مخالف اللي عندي لتحت ماشي عندي اللي الفوق. اذا ما غيكونش 100%. داكوغ. اذا شنو غيعطيني هنايا؟ غيعطيني غران ان غران ال بوتيت ان بوتيت ال. داكوغ. وقلت بان قبيله في لانتربريتاسيون هنايا شنو قلت؟ بان راه وقع عندي ان براساج وقع عندي ان براساج انتراكروموزوميك. صافي دير بان غيكون عندي واحد الكامات فيه غران ان غران ال وكامات فيه بوتيت ان بوتيت ال. ولكن بوتيت ان غاتمشي مع غران ال لان وقع عندي كروسين اوفر. يعني بوتيت ان غاتمشي مع غران ال وغران ال غيمشي مع غران ان غيمشي مع بوتيت ان. دونك عندي 4 كامات ان ال petit n, petit l, donc d'accord, عندي grand N, grand L, petit n, petit l ها هو. l'autre gamète grand N, petit l ها هو et petit n, grand L. محطوطهم 4. بقى لي واحد لي فريكونس ديالهم. منين غنجيب هاد لي فريكونس اولا هاد لي بورسونتاج انكسبون بورسونتاج منين غنجيب لي بورسونتاج ديالهم؟ تو سامبلومون غادي نمشي لهنايا. لاحظوا غادي ندير 370 sur le total وغيعطيني d'accord le pourcentage de la grande N. D'accord. Pardon, je vais déplacer هادشي comme ça. D'accord. شنو عندي هنا grand N grand L هما هادو 370 sur le total.
ونحطها هنايا غتخرج لكم درتو 370 sur le total تخرج 37%. لوطخ gamète شنو هو petit n petit l ها هو petit n petit l. إذا شنو ندير 360 sur le total ها هو 36%. نمشي grand n petit l ها هو grand n petit l 140 sur le total il y a 14%. ونمشي petit n pardon petit n grand L ها هي petit n grand L اللي هي 130 sur le total. عندي 4 gamètes. هاد لي gamètes ندير ليشيكيي ديالي 4 gamètes نحط échiquier de croisement. لاحظوا هنا واش لي gamètes عندي équiprobables لا ما يمكنش يكونوا équiprobables d'accord mais ils ne sont pas de la même fréquence. Bien donc l'échiquier بسهوله غادي نديرو غنحط لي gamètes ديال البارون هذا ها هو ديال دوبل ريسيسيف ونحط لي gamètes ديال لا اف 1 ها هما بربعه ها الفينوتيب جينوتيب ها الكاميت ديالو نحطهم بربعه ونحط لي فريكونس ديالهم هنا داكوغ ونجي نلاقي لي غاميت نلاقي هاد الغاميت مع هاد الغاميت اكسيتيرا نلاقيهم كاملين وملي كنلاقي لي غاميت بيان سور غادي نحط الفينوتيب غيخرج لي غران ان غران ال داكوغ بوتيت ان بوتيت ال غران ان بوتيت ال بوتيت ال داكوغ غران ال ونهبط هاد لي فريكونس نحطهم هنا لان هنا عندي 100% وهنا 37% هذا مع هذا غتبقى 30 تيبقى ديك لي ميم فريكونس داكوغ. لاحظوا غران ال هذا تيب ريكومبيني ولا تيب بارونتو تيب بارونتو وي غران ال ها هما لي تيب بارونتو بوتيت ال تا هو تيب بارونتو ها هما إلا جمعت 37% مع 36 تيعطيني البورسونتاج دو تيب بارونتو هو 73%. نمشي للآخرين غران ان بوتيت ال غران ان بوتيت ال ما كانش عنديش انديفيدي غران ان بوتيت ال داكوغ ما كانش عندي غران ان مع بوتيت ال وقتاش بان عندي داكوغ بان عندي هنا في لي غاميت ملي درت لي تيب ريكومبيني غران ان بوتيت ال دونك سي ان تيب ريكومبيني ما كانش عندي و بوتيت ان غران ان تا هو سي ان تيب ريكومبيني بوتيت ان غران ال و غران ان بوتيت ال هادو سون دي تيب ريكومبيني ما كانوش عندي اذا عندي الفينوتيب غران ان بوتيت ال ما كانش عندي لي بارون عاد بان في تيست كروس وعندي بوتيت ان غران ال تا هو نحط لي فريكونس ديالهم ونجمعهم 14 و 13 هي 27%. دونك اش لاحظوا هنايا لو بورسونتاج دي تيب بارونتو كبير بزاف على البورسونتاج دي تيب ريكومبيني وهذا الشيء اللي قلنا قبيله في الاناليز ديالنا هنايا لو بورسونتاج دي تيب بارونتو كبير بزاف على لو بورسونتاج دي تيب ريكومبيني 73 كبير على 27 bien sûr. Donc les résultats théoriques sont conformes aux résultats expérimentaux. D'accord? Les résultats théoriques sont conformes aux résultats expérimentaux. Il s'agit bien d'un dihybridisme, avec dominance bien sûr, et avec des gènes relativement liés, ou des gènes liés avec liaison partielle. إذا سرينا l'interprétation chromosomique. نشوف la dernière question, c'était quoi? Établissez la carte factorielle des gènes étudiés. L'établissement de la carte factorielle, سهل. أسهل حاجة هي l'établissement de la carte factorielle. Bien. Comment établir la carte factorielle? Tout simplement, c'est la carte factorielle. On a la distance entre les gènes étudiés. Il y a deux gènes, le gène de la couleur et le gène de la texture des cheveux. D'accord? La distance entre les deux gènes étudiés est déterminée par quoi? Par le pourcentage des phénotypes recombinés. Tout simplement, le D, la distance entre les deux gènes, D, et il y a le pourcentage des types recombinés. Je n'ai le pourcentage des types recombinés. Ou le nombre des recombinés sur le nombre total fois 100. Ah ouais, on dit un F-تمرين. Je n'ai le nombre de recombinés. هو 130 et 140. D'accord? إذا غندير 130 زائد 140 ونقسمها على التوتال. 140 plus 130 divisé par le total غتعطيني quoi? Multiplié par 100 27% égal كيفاش كنرمز ليها 27 كنحيد هاد pourcent 27 centimorgans C minuscule M majuscule G minuscule ها كنديرها centimorgans إلا خرج 27% 27 centimorgans خرجت 40% 40 centimorgans داكوغ إذا عرفت دابا لا ديستونس اونتر لي دو جين انطلاقا من لو بورسونتاج دي ريكومبين هذه قاعدة كتحفظ. إذا الآن يمكن لي نرسم لا كارت فاكتوريال قلنا إذا غادي ندير واحد اون دغوات اللي كترمز للكروموزوم وغنحط هنا
le gène de la couleur وهنا لو جين دو لا تكستور. نقدر ندير غران ان اولا بوتيت ان اللي درت فيهم مزيان ياك باش نرمز بان سي لو جين دو لا كولور ولا تكستور عندي فيه دو زال غران ان بوتيت ان اللي درت فيهم راه مزيان داكوغ. وندير واحد لا فلاش اونتر لي دو تيغي هادو هذا لو لوكيس ديال لي جين داكوغ ونكتب فيها 27 سنتيمغون سنتيمغون. جي ايطابلي لا كارت فاكتوريال صاي ساليت التمرين ديالي داكوغ. ويمكن لي نزيد هنا اضافه بان مثلا راه 1 سنتيمتر d'accord égale à 10 centimorgans d'accord يعني 1 سنتيمتر 10 centimorgans 2 20 centimorgans 2 فيرغول باش ترسم باش يكون ليشيل ديال هاد لاكارت مقاد تو سامبل سينو هاكا مقبوله هاكا داكور. دونك فقط اضافه اخيره انا عرفت هذا الفيديو طولت فيه ولكن باش نسالي لا جينيتيك منديليان وندوزو لحاجه اخرى ان شاء الله. اضافه اخيره دوينا بان قلنا هاد لي تيب كومبيني كيبانوا لان كان وقع عندنا بغاساج انترا كروموزوميك. يقدر يطلب منك ترسم لي داك لو فينومين اللي هو لو بغاساج انترا كروموزوميك تو سامبلومون كنحط لو كروموزوم ديالي داكوغ. ها هو الكروموزوم مثلا غران ان غران ال غران ان داست ان كروموزوم لوتر كروموزوم داكوغ فيه بوتيت ان بوتيت ال بوتيت ان بوتيت ال. يعني شنو رسمت دابا انا هنايا الا بغيت شنو رسمت هنا نجيب هنا رسمت لا اف 1 رسمت هذا غران ال وكروموزوم فيه بوتيت ان بوتيت ال. وكيفاش ان غران ان غتمشي مع بوتيت ال بوتيت ان غتمشي مع غران ال كيفاش كيتصاوبوا لنا هاد لي غاميط هذا قلنا باغ ان كروسين اوفر. ها كيفاش تيوقع الكروسين اوفر اولا كيتسمى انجومبمون كروموزومي كيما سميتيهم. كنرسم كروموزوم فيه غران ال داكوغ وكروموزوم الاخر فيه بوتيت ان بوتيت ال. وطبعا هاد لا كروماتيد فيها بوتيت ان بوتيت ال حتى هاد لا كروماتيد فيها بوتيت ان بوتيت ال نفس كروموزوم هاز لو ميم الير. بيان من بعد تيكون ان ايشونج هاد ال تطلع لفوق وهاد غران ان هبطها لتحت داكوغ. هاي بوتيت ال طلعت لفوق غران ال هبطها لتحت داكوغ. من بعد كندير الرسومات بثلاثه كنديرهم. الرسم الاخير عندي هنا غران ال وعندي هنا غران ان مع بوتيت ال لان هنا فين وقع التبادل ما بين هاد لو بغا وهاد لو بغا داكوغ. هادو اللي تبادلوا داكوغ. Schéma du brassage intrachromosomique ayant donné lieu au phénotype recombiné. كنتمنى لكم التوفيق. وطبعا راه كاين دوطخ زاستيس في لا جينيتيك منديليان فإلا عندكم شي اسئله مرحبا وحتى شي تمرين مرحبا والله يوفقكم. وان شاء الله الفيديو المقبل غادي نخصو نبداو من البدايه ديال الدروس الاولين غادي نبداو فلو كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك فلو دو لينيرجي نشوفو لا فيرمونطاسيون لا ريسبيراسيون لو ميسكل. ووفقكم الله وما تنساوناش من الدعاء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.